يلا اتفضل. هي الناس مش طالبه زيادات تاني، يعني هي كل حاجه زادت، مفيش هيزودوا حاجات تاني، والناس تعبانه ومضغوطه، واللي معاه عيل مش عارف يربيهم، ومش مستاهله ان تبقى في زيادات اكتر من كده. خالص مش مستاهله خالص. ده رايك يعني؟ ده رايي. ان هي مش قابله اي زيادات تاني، لان يعني كفايه كده.